كده كده قبل مننا وانا كده بدات اغير. خلاص ايه غير شغل غير شويه والله مش غير شيء حبيبتي بارك الله عمري ما على عليك. سمعت انا عليك. انا افرح لك انك تبقى قاعده. يا ستي انا مش عايزه حاجه من الدنيا والله، اكل واشرب بس انا وعيالي. ربنا يخليكي والله، ولا بص حتى في ايه. ربنا يصلح حالك يا هبه. بس عايزاك تشكري المتابعين، لان المتابعين اشكروا ربنا يسوق المتابعين. واشكر ربنا الحمد لله واشكركم ان شاء الله. بصوا بقى انا عايزه اقول لكم، يلا يا بنتي اطلعي. دي شقه مين؟ خليكم معايا. والله عايزه اقول لكم ان ام شروق ما شافتش شقتها. تعالي كده يا بنتي. ام شروق السلام عليكم. طبعا احنا هنخش الشقه. صلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. حطوا لايك للفيديو. مين اللي طفى النور؟ عايزه اقول لكم اللي ما اشتركش في القناه يشترك. هو انا المفروض مش انا اعمل المقدمه دي، المفروض هي دخلت تبص على الشقه. انت يا بنتي بقيت لك النور. بصوا بقى قولوا لها هتتهني فيها. سلام عليكم. السلام عليكم، كل سنه وانتم طيبين يا جماعه. كنت والله لسه طالعه ببص على الشقه، لسه اول يوم ليا النهارده. اتكلمي. الحمد لله والله. بص انا لسه قدام الباب اهو، شكلها اتجنن. انا عايزه اوريها لكم والله تحفه. بصوا بقى بسم الله كده وصلى على النبي. تعالوا عمل ايه؟ انتوا شفتوا بقى بالشقه بالصلاه على النبي. بالصلاه على النبي. هي لسه احنا لسه مستلمينها. بصوا يا جماعه احنا لسه مستلمين الشقه. اول حاجه بصوا عايزه اقول لكم بصوا هي فيها كذا صاله. تعالى كده يا خالد. بصوا يا جماعه بالصلاه على النبي. تعالي يا هبه. بصوا استنوا بس عشان اوريكم كام قطعه. ادي قطعه. بصي كمان هنا وهنا يا جماعه قطعه. مبروك عليك يا مبروك. بصوا قد ايه؟ ده انا كمان هوريكم حاجه. كل دي صاله. تعالى كده يا كريم اوريكم كده شكل الصاله. بالصلاه على النبي. انت بصوا نور الشقه كله. شايفين الصاله قد ايه؟ رايك يا هبه بالله. والله جميله تحفه. بصوا هي حظها في نصيبها. تعالى بصوا بقى انا عايزه اقول مش انا قايله لكم كده حضر مكان اهو سفره مثلا، وهنا مكان انتريه وهنا مكان انتريه كمان. ده انا عايزه اوريكم كمان ان في حاجه. ده في كمان هنا. بصوا يا جماعه تعالى كده. بصوا بالصلاه على النبي. يعتبر عندها كم صاله؟ يعني ايه؟ يعني عندها باب شقه. باب ولا بابين؟ بابين؟ ايه ده؟ استنوا انا مش عارفه. تعالوا هنا اوريكم يا كريم. اوريكم ايدي يا كريم كله. بصوا هنا هنحط لها الشاشه والشباك بقى. بصوا في شباك هنا اهو يا جماعه. بصوا شباك. ثانيه يا ريان ثانيه يا كريم. خدي هنا المفروض تيجي معايا يا كريم. ايه ده؟ بصوا يا جماعه هنا شباك. يعني هم هيبقوا قاعدين كده وتيجي يا هبه. تعالي يا هبه اشرحي لي. هو لا انا مش هشتغل لك على القناه تاني. هو الاول شرط بس اخر النور عشان انا مش والله. بصي انا مش هتكلم تاني. اتكلمي بقى وتعاملي مع الناس. ايوه هي دي الصاله ان شاء الله. نحط الشاشه هنا. تعالي هنحط الالعاب ايه؟ هنحط هنا نعلق الشاشه ونحط نجيب حبه. بص يا جماعه. بصي صورات وحاجات. وهنا بقى نحط الانتريه. ارجعي كده صالون ان شاء الله نحط برضه بره. ترجع بقى تلاقي كريم ترجع ورا خالص. يعني دي كده اوضه. تعالي يا هبه. هنا في تصدقوا دي بلكونه جرار. دي بلكونه بجرار. تصدقوا الصلاه على النبي. عايزه اقول لكم الفيو بتاع البلكونه. تعالوا لا مش عايزين بقى البلكونه تظهر. هي بصوا مفتوحه قدامها جامد. حلوه دي. بصوا ممكن تخش على البلكونه كده من تحت هي دي مساحه البلكونه. ايوه تعالي خلاص يلا. بصوا بقى كده يا جماعه. بصوا انا عايزاك ترجع لورا خالص عشان ايه؟ يا لهوي كده احنا قلنا هنا اوضه وهنا مكان وهنا كمان جزء وهنا. طب انا عايزه بس اخلص لكم الجزء اللي هنا. بصي يا هبه هنا دخلت المكان ده. تعالى بقى كده هنا. بصوا احنا نرجع تاني. هنا المفروض باب الشقه اهو. هنا المفروض باب الشقه. جنب باب الشقه اول حاجه خشي وراهم شكل الحمام. خشي وراهم يا هبه واتكلمي كده. بصوا دي طرقه يا جماعه اهي. ده بص الحمام اهو. ده بتاع الجرار. خشي كده وشوفي. تحفه اهو. البانيو. وراهم البانيو. خش على البانيو وراهم البانيو. بص البانيو جميل ازاي وكبير. والقعده. وراهم الحنفيه. بس يا يوسف الحنفيه اهي حلوه اهي. ارجعي كده بقى بضهرك وراهم شكل
الحمام. بس يا مش يوسف. عارف. ايوه الغروب بقى بص شكل الحمام روح. روح ايوه بصوا يا جماعه ارجع وراكم يا بظهرك. جماعه. خليك بظهرك كده ارجع ايوه لتحت بقى لتحت ولا ايه؟ ايه رايكم؟ ده بقى الباب بتاع الحمام جرار اهو. ارجع كمان يا كريم. بصوا باب الحمام. ارجع بقى بظهرك على هنا. او بص كده يا جماعه احنا وريناكم الاوضه اللي فيها الشاشه. هي يعتبر مش اوضه يعني صاله 1 2 3 4 هم 3 صالات. في الحمام. تعالى بقى يا كريم اقف انت كده هنا واديني نظره. بص تعالي يا هنا. ايوه بصي يا هنا ماشي. هنا باب الشقه اهو تاني والحمام اهو تاني وراهم الحمام ماشي. تعالى بقى كده علينا تاني هنا الصاله عندنا اول اوضه. تعالى بصي يا هنا. بصوا يا جماعه اول اوضه اهي الصاله عندنا. دي اول اوضه. تعالوا دي اول اوضه. شباك المنتج على كده وريهم. بصوا شباك المنتج على المنتج. بصوا شباك المنتج ده اول اوضه بقى خليها يوسف والشروق ان شاء الله. تعال خليك انت بقى كده هنا. بصي عايزه تخلي الاوضه دي ايه؟ يوسف والشروق. ايه رايك؟ سرين؟ ايه هيبقى سرين؟ لا ده دي عندي صالون كنت. مش ما عارفه. الدولاب بتاع الكبير والسرير الكبير. لا هو انا كده كده عاملين اوضه يعني ايه؟ لا الدولاب ممكن بتاعك لا هيكون ممكن يعني مثلا بص احنا ممكن نعمل ايه؟ الدولاب هيتحط هنا اوضه كده ولا لا؟ دولاب كبير. كبير؟ مفيش دولاب يعني مثلا عايزه لا ديت وقصدي على الاوضه بتاعها. لا دي اوضه اطفال. ما انا بقول خلي دي سرير هنا. هو المفروض ما عملناش كومودينو في النص. عارفه التسريح كومودينو. ما هو التسريحه غير الكومودينو. عايزه كومودينو صغنن كده ما بين لا ده ابو خلود. ابو خلود هي دي فوق البقى مش انا بص العمر بتاعي بقى ان شاء الله. عايزه احنا كده عملنا السرير مثلا هنا 120 والسرير 120 وممكن نخلي التسريح هنا. ايه رايكم؟ ايه رايك؟ ايوه حلو. يبقى السرير والسرير. اصل السرير هنا ياخد طب نشوف الاوضه لو الثانيه. ينفع يجوا هنعمله هو لعبه طب تعالوا كده الزاويه هنا بصوا. لعبه من الزاويه هو هنا ممكن بس هو تقريبا هيبقى اخره كده لغايه هنا كده على فكره ممكن السريرين بس هيبقى فيه فتحه صغننه هيبقى فتحه صغيره زي ما كانت في الاوضه اللي احنا قاعدين فيها. والتسريحه في الوش بصوا احنا ممكن هنجرب نخليها- هنجرب عشان برضه يا مازن ما نخليش العيال تهلك بره. هي كده كده الصاله حلوه بره هي حره هي اللي عايزه تعمله بس انا قصدي ان لو الجو ساقعه في ايام مش ساقعه وعايزه تكني العيال وتدفيهم ممكن تعملي ايه؟ السرير كده والسرير كده والتسريحه هنا. او ممكن تخلي التسريحه هنا والشاشه في الوش. ايه رايك يا كريم؟ ان انا ايه يبقى سرير والسرير وهنا التسريحه والشاشه في الوش واللي يبقى نايم والشاشه قدامه. انا بصوا هي بقى بدماغها انا بقترح على اختي عشان ما حدش يقول انت بتحكمها في اختك انت بتعملي في اختك. انا بحاول على بصوا انا ما دخلت اليوتيوب ما كنتش عارفه اي حاجه في اي حاجه فبدات اتعلم منهم. فاختي برضو زي ما دخلت انا ما كنتش عارفه. السيبي بقى انت وجوزك اهو قسموا انتوا راحتكم. بصوا الاوضه هي يا جماعه الاوضه هي حلوه. تعالوا بقى كده بصوا خليك زي ما انت كده وروها شكل بص كده شايف الدنيا بصوا الصاله هنا شايفين كده الصاله. انا عايزاهم بس يشوفوا الدورين عايزاهم يشوفوا الحته اللي وراهم. تعالى كده يا كريم انا عملت ده باب كده انا بوريها لكم بالتفصيل. ما انا ممكن يعني ايه اسوي انت بتوصل هنا ولا هنا؟ بتوصل على مثلا هو مخرج من الشقه اصوت يا راجل انت هتموتني. تعالوا بقى هنا الاوضه دي. تعالى كده عشان اقول لكم نقطتكم ببعض. بره مكتوب عليه الله لا اله الا هو الحي القيوم. بصوا يبقى هنا الاوضه اللي احنا شفناها. تعالي يا باشا احنا الاوضه دي ودي بقى تعالوا معايا نشوف الاوضه دي. بصوا هنا بصوا الباب اهو. علي يوسف كده وسعتي يوسف الباب اهو. بصوا الاوضه دي. تعالوا بقى وهنا تقريبا في دولاب كده خزنه. بصوا انا هقول لكم بس برضه ممكن الاوضه الثانيه تبقى بتاعتهم مشروع مش عارفه بقى الدنيا هتبقى ايه. الاوضه الثانيه بتاعتهم هم تقريبا لسه هيشيلوا الحاجه دي. في برضه هنا شباك المنتنه اهو. ده على الممر الاوضه دي بس على فكره عارفه المفروض تبقى اوضه المشروع اللي فيها الشاشه يعني خلي الاوضه الثانيه بتاعت المشروع. اللي فيها الشاشه. طب هنا برضه في حاجه هنا مش عارفه تقريبا ممكن يجوا يشيلوها ولا ايه. تقريبا ديت لسه في حاجه بتاعتهم. هو ده ايه؟ مش مفتوح ده هو دولاب زي نظام تبين مقفول ده باين لا حاجه مقفول. محطوطه هنا مش هيتشال في الحيط. معمول في الحيطه. رخامه زي رخامه كده. لا مش رخام. في الحيطة على فكره ده تقريبا مش هيشيلوه. خزنة تقريبا ده مش خزنة هيشيلوه. الصحارة عامل زي الصحارة.
متثبت متثبت في الحوض. ده كده بتصبص في الحوض. يبقى احنا كده مالناش لازمه ما نعملش دولاب للشروط. ما تعملش في الدولاب، ده ياخد همك قوي على الدولاب. بصوا يعني ده ايه؟ صحارة محطوطة هنا. هي برضه واخده مكان. ممكن نقول له يشيلها؟ ما اعرفش، مش هيعرف يشيلها. لا يعرف لا يشيلها. بتعرف انا تشيلها. لما جيت حسيت كان حاطط السرير 120 هنا؟ هنا. يعني واحد كده وواحد خلاص كده. انا اقول له يشيل الصحارة دي. طب ما تسمعهم، ما انا عايزه برضه دلوقتي سرير برضه لو مش هتاخد الاوضه الثانيه عشان تبقى اوضه النوم بتاعتهم، هنضطر ان احنا تعالى كده يا كريم اهي، هنضطر ان احنا نحط سرير هنا، سرير هنا، وسرير هنا. طب التسريحه اللي انا عاملاها احطها فين؟ انا عامله ما دي لو اتشالت حط التسريحه مكانها. دي لو اتشالت لو هو هيشيلها ولا حاجه نحط التسريحه مكانها. انا بتكلم على كده. نحط السرير هنا طول. بصوا كل حاجه ولها حل. لا ممكن نقول له يشيلها. بقى اللي بنكلمها. هنشوف بس يا مازن بس كده. ده برضه على المنظر، ده برضه على المنظر. ماشي. ارجع بقى كده، تعالى بقى انت هنا، تعالى انت بقى هنا كده، تعالى بقى كده. طبعا الشقه ديت بقى ايه؟ هتعملي ايه فيها؟ نيجي بكره ان شاء الله نجيب بقى كرور ورفس ونمسح وننضف. تعالي انت ومين؟ انا وكريم وشروق. او انا وشروق. هنا دخلت المطبخ، خش كده دخلت المطبخ عليها. بصوا الحته دي هتحط فيها ان شاء الله الغساله. لا هي بتاعت اللي هنا المكتبه دي هتصلنا باصحابها، هي مش هي اللي عامله زي الفلان. هم عاملينها من فوق صحاره بيحطوا فيها الهدوم، ومن تحت فاتحينها من هنا عشان مكان الغساله الاوتوماتيك. خش بقى بالراحه كده وسع كده يا يوسف، خش كده ورا عشان المطبخ. بصوا يا جماعه بالصلاه على النبي، بالصلاه على النبي. المطبخ بصوا طبعا بقى احنا هنصبنه بكره ان شاء الله. هنيجي بقى انا وجوزي ان شاء الله ننضفه وهيبقى روق. نوريهم الحوض يطلع فوق. بصوا هنحاول بقى ايه نصب. ما هو غزه اهو. الغاز اهو دايري برضه اهو مكان الغاز اهو. تحت اهو، امسك البتاع اهو خرطوم اهو تحت اهو مكان الغاز. وده منور بقى، بس ده هنقفله عشان ايه ما يبقاش في حاجه جوه، حاجه تخش هو متقفل. هو مقفول. هو مقفول. والبتاع بصوا ارجع كده يا كريم. بصوا دوت في مكان للغاز اهو، خرطوم في مكان للغاز. الغاز هيجي هيركب على طول. والحوض اهو والميه والدنيا تمام. ونيجي بقى ايه نروقها كده ونخرج. يلا بقى كده. المطبخ ممكن نعلقه هنا او المطبخ هنا نعمله هنا. حلو. تعالى بقى. كل ده حاجه هنعملها يا جماعه. دي كل حاجه. وطبعا دي اول اوضه هي تاني، اول اوضه هي ورهانهم، اول اوضه هي جنب المطبخ. دي تاني اوضه هي، ربنا يبارك بقى ربنا يبارك دي بقى كل دي زي ما انتم شايفين كده عامله ايه. طبعا. تعالي كده هنا بص، كل دي هي زي ما انتم شايفين وده رجلي. قطع. تعالى. الأوضة دي حلوة جدا على فكرة. لما انتوا بقى ايه قسموا معانا الشقة بقى وقولوا لها. طب جوزها بيقول لها ايه؟ تعالي نحط الأوضة النوم هنا، ولا أوضة النوم فرق ايه؟ العلم يعني لا هنا الأنتريه وفي كمان ستاير هنا. فاصل. بصوا هنا ألف بركة عليك. هنا مكان الشاشه ونحط بقى ان شاء الله كل في قراءات ونظبط الإضاءة وحاجة على الوصفات. تبقى الدنيا إن شاء الله رايقة. وألف بركة عليك. عقبالك يا مازن، عقبالك يا مازن. ليه بقى ايه غيرت كده قبل مننا وانا كده بدات اخير. خلاص ايه غير شغل. مفيش فايده. والله مش غير شيء حبيبتي. بركه الا انت. عمري ما اعلى عليك. انا عليك. انا افرح لك انك تبقى قاعده. يا ستي انا مش عايزه حاجه من الدنيا والله، اكل واشرب بس انا وعيالي. ربنا يخليكي والله، ولا بص حتى في ايه. ربنا يصلح حالك يا هبه. بس عايزاكي بقى تشكري المتابعين، لان لولا المتابعين اشكروا ربنا يسلمكم المتابعين. بشكر ربنا الحمد لله، بشكركم ان شاء الله. ربنا يخليكم ليا. مش عارفه اتكلم والله. هي لسه ما خدتش على الكاميرا والله يا جماعه. ربنا يخليكم ليا ان شاء الله. وان شاء الله بقى الايام الجايه حسن ظنكم، وان شاء الله الايام الجايه هيبقى في حاجات بصوا بقى بالنسبه لموضوع شروق. بصوا يا جماعه، انا ابوها بقى اللي يتكلم من ورا الكاميرا يقول احنا النهارده اتصلنا بيها بصراحه. قولي يا هبه. والله النهارده ابوها كلمها هي حابه تقعد مع جدها ان شاء الله هنيجي ناخدك بكره. قالت لا يا بابا انا هقعد مع جدي وتعالوا خدوني ايه اول يوم العيد او ثاني يوم. يا جماعه يعني انت مش عارفه. يا جماعه صلوا على النبي. شروق يعتبر حتى لما شروق ومشرقه قاعدين في القاهره
شروق ما كانتش قاعده معايا، شروق في الاساس مقيمه فيا بشروق، اتكلم كلمتين يا بشروق باذن الله. انا مربيه مقيمة عند جدها على طول. ابوها وامها مين؟ جدها وستها. جدها وستها. فالعيل تبع الحمايه، تقول لي يعني ام جنى وابو شروق وشروق مش حنينين على، لا حنينين عليه، بس هي عشان جدها وجدتها في بيت العيله وطالعه نازله واصحابها ولاد عمامها. اما ام هي شروق مبسوطه انها مش عايزه تيجي صراحه. فالبنت مش عايزه تيجي، فاحنا مش هنغصب عليها، لان دلوقتي النهارده بتكلم بابا قلت له بقول لك ايه يا كريم صلي على النبي، ما تغصبهاش وقت ما تبقى عايزه تيجي، بس اللي انا شايفاه ان هي مرتاحه. هي هبه الحته دي اللي احنا شايفينه يا جماعه هي مرتاحه هناك، عشان بس محدش يسالنا طب هاتوا شروق هاتوا هي شروق كلمناها عشان تيجي تفرح بالشقه وبالاوضه الجديده وبالحاجه الجديده، هي حره علشان هي بتحب لمه العيله. عندها حق بصراحه، هي بتحب والله العظيم عندها حق. العيله كلها بتتلم في رمضان كل يوم وغير رمضان من قبل رمضان وهي اصلا حابه هناك الجليل، فهي حره. عشان صحابها ومدرستها وبقى لها شهرين عارف انا وانا ابوها كنت جبتها بالعدل، بس هي بقى خلاص ده هي ماشي استنى بس قلت كده، انا قلت كده. استنى يا كريم صلى على النبي، هي البنت معلش في الاول وفي الاخر عندها اهل ابوك قاعده معاك ومع هبه ابوك وامك وقاعده معلش هناك، هنا اهلك وهنا اهلك بس احنا بنتكلم ان هي مثلا عشان تساعد مامتها عشان العيله تقف جنبها والعيله. طب والله العظيم مين دلوقتي اللي قاعد لك يا هبه بالعيله والله؟ لا حاليا جنى والله ربنا يخليها. والله العظيم والله بنتي جدعه والله العظيم جنى حاجه بكلمها والنبي انا مصوره والله العظيم بتقول لي يا ماما واحد عمال يعيط وعمال يكح ولا انا كحت تاني، والتاني حاطه له السكاته في بقه. بس احنا بنتكلم ايه تقف بس المفروض بتاع المفروض مين اللي يشيل اخواتها؟ المفروض مين اللي يشيل اخواتها؟ عيله يا كريم في الاول وفي الاخر عيله. استنى اتصل لكم شايله حمزه والتاني العيال اصلا ما بيبطلوش زان. استنى مفيش شبكه ولا ايه؟ مفيش شبكه هنا. المفروض تبقى اسكتوا ما هي انت مش عارفه تقعد على النت عشان العيال مش راضيين يسكتوا. يلا يا مازن عشان العيال بقى بصوا يلا خلاص يلا يا جماعه نشوفوا على خير، ما تنسوش اللايك. اللايك المشروع، واللي ما اشتركش في قناه ام شروق يشترك. عايزين القناه بتاعت ام شروق تكبر بيكم. عايزه اقول كمان كلمتين بس مالكوش بركه الا ام شروق، هي لسه ما خدتش على الكاميرا بس بعد كده ان شاء الله تاخد على الكاميرا اقسم بالله هتبقى لب هنكون معاها وهنساعدها ان شاء الله. انا قلت لها كل يوم انتوا الاساس لا الاساس ربنا يا كريم، احنا سبب. انتوا سبب احنا سبب. بس عايزاكم تستقروا في الشقه وتقعدوا وتغيروا حياتكم، وان شاء الله يوم الاثنين اللي هو اول يوم رمضان ابو خلود هيجيب لهم اللي هو الحاجات الجديده. وعايزه اقول لكم ان شاء الله قبل ما تفرش الشقه العفش في الشقه احنا عندي مثلا بنيجي نرش الشقه بودره وبنقفلها ونكتم عليها يوم، وبعد كده نيجي تاني يوم الشقه تبقى نظيفه حلوه نمسكها بقى نصفيها. هي الشقه نظيفه مفيش فيها حاجه بس يعني بس انا عن نفسي يعني انا من النوع اللي بحب مثلا اي مكان اخشه حتى لو الشقه انا بحب كده يبقى رشين وعاملين عشان انتوا عارفين ان الصيف بيجي بقرفه، واخدين بالكم. يلا يا جماعه اشوفكم على خير وما تنسوش اللايك.